بنقبة بخيطوا، تخان تعباني وما لنا قدرة نجيب خيمة، ما لنا قدرة. تختخ قلبي، كل قرني كل قرني بقرنتها، كل زابوعة بزاوتها يسبقنا المطر، تحتنا مرخن كله مي تحتنا، وما لنا قدرة بخيط بخيط تخاني تعبان تعبان مثل ما تعبان قلبي. أول ما نزحنا من حلب سكننا بسراقب، فتحنا محل وصرنا نخيط شوادر، سيارات، شوادر مشكل بالأول. وقت تقدم الجيش على سراقب جينا فتحنا هون خيمة، وفي حوالينا مخيمات، صرنا نخيط للمخيمات يعني للنازحين، ويجيبوا لك خيم التالفة بنصلح لهم اياهم، بنرجع نعيد عليهم بنصلحهم ويرجعوا يبنون.